Hello hello. تعرفوا اليوم ما كنتش نجي نحكي معاكم خاطر tout simplement هكا قاعدة نهار كامل ما عملت حتى شيء، mais توا انا قاعدة حسيت نلقى روحي عندي برشا حاجات en fait نجم partager. C'est juste que حسيت روحي période الاخرى ما عادش عندي هكا le réflexe de tout partager avec vous. نحس ساعات حاجات ما فماش علاش ن partager هم، alors que c'est l'objectif de partager ma journée, de partager mes pensées, de partager des bons plans, bien sûr كي تبدا فما، de partager حاجات. وانا le réflexe هذاك ساعات ننساه ولازم نرجع في حياتي، خاطر ساعات je fais des pauses بالعاني، ومن بعد en général كي نرجع من les pauses هذوك ندخل بعضي ما عادش نعرف شنو نهبط، شنو ما نهبطش. نحسها bizarre الفازه، mais heureusement que vous êtes là وديما تفكروني. Sinon البارح راني على اساس اليوم في بالي مش نحط لكم réel. الحقيقه البارح صورت réel transition ياسر ما احلاها، sauf que صورتها بضوء النهار، وساعات ريتو je préfère نصور بالضوء نتاع النهار que في الليل. نعرفش، يعجبني الضوء نتاع الصباح على الاخر، خاطر نصور بتليفوني، نصور في النهار. Bref، كل شيء تعدى ça va على الاخر، sauf que اليوم كي عملت le montage وكل، ال make up نتاعي بالرسمي، مش ال make up mais كيفاش خرج في الفيديو، خاطر كي صورت انا البارح نحس ساعات عرفت تبدا حاجه تصور فيها وتقول it's not giving بالرسمي الجمله. وكلي normal مش ما تحط تليفون مش تظهر لك محليك روحك، والا genre ال make up ظاهر بالكدا، والا الضوء باهي وكل. انا قعدت ديما كيكا من الاول تحسها bizarre، donc تقعد تعاود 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 لين تلقى l'angle parfait، الضوء ال parfait، كل شيء parfait. قعدت نعاود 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 لين في بالي بروحي c'est bon, j'ai trouvé la position parfaite. Mais du coup انا صورته على نهارين، خاطر ال transition اللي انا من غير make up صورتها اليوم، واللي بال make up صورتها البارح. Je me suis rendu compte اللي ال partie اللي انا من غير make up خير برشا، اللي هي عملتها one shot littéralement، خير برشا que celle اللي انا فيها بال make up. ال make up ظهر ما ظهرش en fait, tout simplement ال make up ما ظهرش وما عجبنيش. En plus حسيت روحي غامقه ولا كيفاش، الضوء مش باهي في وجهي، alors que ال beauty معناها لازمو ضوء spécial، مش هكاكا معناها تعمل اي ضوء باش يظهر ال make up بالكدا. ظهرت on dirait transition هكاكا عملتها على الجو نتاع juste transition هكاكا نتاع outfit ولا، alors que c'était pas du tout l'objectif. حبيت نوري ال make up اللي هو ياسر عامل عليه الجو، ياسر مزيانين الالوان نتاعو، et ما ظهرش. وعلاش باش نهبطو لكم اليوم؟ Donc j'étais vraiment dégoûtée و مانيش باش نهبطو du coup. Sinon حاجه ما كنتش تلاحظوا لي عليها، علاش حد ما هو يسال فيا على skin care نتاعي؟ علاش حد ما هو يلاحظ في ال glow نتاع وجهي، وجهي قداش ولا تحسن؟ En fait تعرفوني انا معناتها je souffre d'acné hormonal هوني وهوني وهوني. اغزروا déjà, bon, mis à part les soins اللي انا نعمل فيهم عندي ريم et cetera، معناها اللي يعاونوا برشا باش les produits يدخلوا خير في ال peau نتاعكم et cetera, la peau se régénère، كل الحكايات هذوكم الكل. فهمت حاجه اللي قد ما تستعمل شويه des produits قد ما خير بالحق، معناها c'est pas un mythe, vraiment, make it simple على الاخر. وفهمت الحكايه هذه عندي 3 ايام littéralement، خاطر عندي période ملي وريتكم skin care نتاعي، قلت لكم راني بديت نستعمل في une certaine routine تاع les produits coréens كل، c'est une petite routine سهله ما فيها حتى شيء littéralement. كي جيت هوني رجعت لداري هنايا وكل، فما des produits اللي كنت نسيتهم، donc نهار الاول كي حبيت نعمل des produits جدد وكل استعملتهم. كي نقول لكم جاوني des boutons بالوقت وجهي، ريت انا عملت كي على وجهي. Bon, peut-être les produits زادا ils étaient pas adaptés, mais قبل كنت نستعملهم ديما، معناها ماهيش اول مره نستعملهم ولا شريتهم جدد، c'est des produits نستعملهم ديما. حطيتهم على وجهي ونحس وجهي دار كيفاش بدا يخرج. Non، قلت في مخك في مخك في مخك، ورقدت وقمت من الصباح نلقى هوني هذا le bouton ريتهم هذا وهذا، وعندي صغيرونين على الاخر طلعوني من les produits هذوكم. قلت en fait انا شبيني نتفلسف ونحب نستعمل حاجات جدد وقت les produits اللي انا نستعمل فيهم déjà ماشيين معايا على الاخر ومريقلين؟ علاش نلوج في حاجه اخرى en fait؟ Voilà, donc c'est pas un mythe. حبيت نقول لكم اللي قد ما تستعمل شويه produit قد ما خير، hydratation, des produits anti-imperfections وينتهي الموضوع. تعرفوا شنو قعدت نعمل ال période الاخرى الكل؟ Maximum genre je fais ma skin care routine كيما العاده، حتى شيء ما تبدل. Maximum كي تطلع لي un bouton ولا حاجه نحط عليه هكا un patch ولا un truc anti-bouton، معناتها كي يبداو des trucs ciblés، معناها juste تحط على الحبه هكا هاو و c'est tout، ينتهي الموضوع الرسمي معناها. و franchement ريت الفرق. ريت الفرق، الحقيقة ريت الفرق على الاخر. و voilà، انا معناتها ما عمري لا خديت Curacné لا حتى شيء، donc c'est déjà très très bien معناها اللي تنحاو، خاطر كل ما نمشي للطبيب ولا فازا. المرة الثانية، اخر مرة مشيت déjà قالت لي علاش ما خديتش معناها Curacné. واخر مرتين مشيت فيهم dermato معناها قال لي خذ dose صغيرة، وانا ما حياتها كاملة تخوف فيا على Curacné، donc je voulais pas. وديما في مخي نجم en fait je m'en débarrasse وحدي et voilà. يطلعوا لي de temps en temps، je ناكل في الكلام، mais ça va quoi. قول ما يسالش كان مرة في الفيل تطلع لي حبه ولا فازه، c'est pas grave، mais pas pour autant باش ناخذ الحقيقة Curacné ولا فازه، خاطر نعرف لي برشا خذاوه وبرشا مشي معاهم. انا نعرفش، نحس اللي نجم je m'en débarrasse. وكيفاش بدات الفازه؟ نعرفش كنت تفكروا، انا عودت عام ناول، حسيت دوب ما بديت نمشي ال régime، j'avais des boutons tout le temps ici، genre هوني في les joues، ديما ديما تتنحى كعبه تطلع كعبه بالوقت. ما عمري ما عنديش des boutons هوني بالحق، وجهي في حاله كان و c'est bon، اياس من حياتي وقت. d'ailleurs علاش كل شهر معناها لازم نمشي ليم؟ خاطر بالحق c'est grâce à elle que وجهي تحسن. كي مشيت لها وكل ما نسيت وقت شنو عملت لي اول مرة ذالي carboxy ولا نسيت شنو les soins، تنحاو هوني بالرسمي تنحاو. ومن وقتها للتوا ما عادش طلعوا لي الجمله، هوني قعدوا لي هوني في ال menton، يطلعوا لي معناتها de temps en temps وكاو. اما اللي في les joues هوني، اللي اكثر بلاصة قلت عمرها اللي باش تتنحى، نحاو بالحق. هذاك علاش قلت ميسالش، هاني نجرب وماشي ونكبر وتجي نهار ونلقى حاجة اللي تنحلي complètement حتى من ال menton، وهاني ديما هي بوجي et cetera، je fais des soins وكا. و d'ailleurs اللي نحب نقول لكم c'est que انا راهو طلعوا لي les boutons il y a 3 ans، معناتها 3 ans يا كيك، عندي 3 سنين. ما كنتش قبل عندي حبوب جملة جمله، حتى قبل ارجعوا les vidéos نتاعي القدوم وكل، ما كانش عندي جمله. انا بعد وقتاش، 2023، fin 2023 ظهر لي ولاو يطلعوا لي، ولا 2024، هيا كيكا 2023 2024. ووقتها j'ai eu هكا des boutons، ومن وقتها وليت عندي، معناتها pour vous dire اللي مش معناها من l'adolescence والا معناتها فما زيادة de l'acné sévère معناتها يجيو à l'âge adulte، فهمتوا؟ donc voilà. اما توا فرحانة برشا برشا الحقيقه، وان شاء الله يقعد هكا. نعرف اللي بيجي période اخرى باش يعاودوا، mais c'est pas grave، pour le moment je suis très contente. en tout cas قولوا لي كنت تحبوا نوريكم skin care نتاعي، même si وريتها لكم déjà، mais الحقيقة هي اكثر باش تعطيكم glass skin، même si les produits زادا ils sont adaptés les peaux acnéiques، les peaux اللي عندهم معناها مشاكل تاع des boutons، imperfections et cetera. voilà.